السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بعد ما تكلمت مع الرئيس تاع النادي وتكلمنا على البرنامج والفكرة اللي راهم حابين يخدموها، وهاد الفكرة يعني فكرة تاع ناس محترفين، وراهم اجتمعوا بعض النوادي في المنطقة هادي باش يكونوا حراس ويكونوا مدربين تاع حراس. يعني الفكرة عجبتني بزاف، وإن شاء الله أنا مضيت معاهم عقد تاع سنة باش نخدمو الخدمة هادي، وإن شاء الله نكون نساهم في النجاح الفكرة وتكوين حراس مستوى عالي وتكوين مدربين تاع حراس في المنطقة تاعنا هادي. وإن شاء الله حسب اليوم الأول هنا في المنطقة هادي، النادي راه حسب ما شفت يعملوا عمل احترافي، وأنا والله جد مسرور لأنه أول مرة نشوف يعني هذه الظاهرة في الوطن تاعنا، وإن شاء الله نكون في حسن ظن النادي، وربي يوفقنا ويوفق النادي ويوفق كل إنسان يعمل لتحقيق وتطوير مستوى كرة اليد في الجزائر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.